بسكوت وجد لينا هذاك الفطور ديال الدكتور، يلاه. اصاحبي، علاش صيفط الدري على السكر؟ عرفت غادي دير؟ هكا، عطية يقرا هذا. دكتور، هقرا هاد الجرائد ريت ما نوجدوا لك الفطور. ساكت، شحال هادي وانا كنجي لهاد القهوه. ملي كنت صغير، شي 20 عام هادي. وعمرك شفتيني قريت الجريدة قبل ما نفطر؟ وغير حتى سال لينا السكر وصيفطنا واحد الدري يجيبو ويجي. اجتهدتي، ما تبقاش تجتهد، ما تبقاش دير الزيادة من راسك. هاد الزيادة هي اللي خلاتنا نرجع اللور. انا دكتور ما كنغيرش المبادئ ديالي. تصور انني مثلا ما نقدرش انني نخرج من الدار بلا ما نشوف راسي في المرايه، وما نقدرش نقرا شي جريدة قبل ما نفطر. انا غير اجتهدت حتى انا وقلت اللهم تلهى في هذوك الجرائد ريت ما نوجدوا لك الفطور. وانا جيعان. ياك انت ديما كتقول لينا وقريتيها لينا، ياك قلتي لينا باللي القراءة غذاء الروح والجسد. ساكت، خذ هاد المعلومه: المواطن ما خصوش يقرا الجريدة وهو جيعان، حيت كيولي عدواني، عنيف، حساد. تصور وانت جيعان تقرا واحد خسر في زردة مليار وزاد. اواه، مليار صاحبي، وين جاتو؟ منين؟ شفتي؟ احسن. 2000 يا قلبي اشتاو بالليل. هذا تعطل.